أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه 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 فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه أذى من رأسه أذى من رأسه أذى من رأسه. بسم الله بسم الله بسم الله أرق الدماغ بسم الله أرق الدماغ بسم الله أرق العقل والدماغ بسم الله أرق الدماغ بسم الله أرق الرأس بسم الله أرق الرأس بسم الله أرق الرأس بسم الله أرق العقل والدماغ بسم الله أرق العقل والدماغ بسم الله أرق العقل والدماغ. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس بسم الله بسم الله بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس بسم الله بسم الله بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس بسم الله بسم الله بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس يفك كل سحر وعقدة في الرأس بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس. अल्लाह के नाम से या अल्लाह जैसी भी दिमाग में जादू की गिरे हैं, जादू का असर है, या अल्लाह तू तोड़ दे, ख़त्म कर दे, मलियामेट कर दे, बातिल कर दे, जला दे. बिस्मिल्लाह युफक्कु कुल्लु सिहरिन व उक़दतिन फिर रअस बिस्मिल्लाह युफक्कु कुल्लु सिहरिन व उक़दतिन फिर रअस बिस्मिल्लाह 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 युबतलु कुल्लु सिहरिन व उक़दतिन फिर रअस
بسم الله يبتل كل سحر وعقدة في الرأس. بسم الله يبتل كل سحر وعقدة في الرأس. بسم الله يبتل كل سحر وعقدة في الرأس. بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس. بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس. بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس. بسم الله يبتل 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 كل سحر وعقدة في الرأس. بسم الله يحرق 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 كل سحر وعقدة في الرأس. يخيل إليه من سحرهم، يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. يخيل إليه من سحرهم، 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 يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. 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 والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر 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 ولا يفلح الساحر حيث أتى. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال موسى ما جئتم به السحر. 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 إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل बेशक मेरा अल्लाह तुम्हारे इस जादू को जरूर बातिल कर देगा। इन्नल्लाह सयुबतिलु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमल मुफसिदीन अस्सिहरु इन्नल्लाह सयुबतिलु। क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि अस्सिहर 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 इन्नल्लाह सयुबतिलु। قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله.
قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 السحر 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 إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم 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 يسهر به ما في بطونهم والجلود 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 يسهر به ما في بطونهم والجلود. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. يبتل كل سحر في الدماغ يبتل كل سحر في الدماغ يبتل كل سحر في الدماغ. بسم الله. يبتل كل سحر في الدماغ. اللهم أبتل كل سحر في الدماغ. اللهم أبتل كل سحر في العقل والدماغ. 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 اللهم فك كل سحر في العقل والدماغ. اللهم فك كل سحر في اللهم فك كل سحر في العقل والدماغ. اللهم فك كل سحر عقدة في الدماغ. اللهم فك كل سحر وعقدة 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 في التخيل. بسم الله. يخيل. بسم الله. بسم الله. يبتل كل سحر في الدماغ. بسم الله. يبتل كل سحر الوسواس. اللهم أبتل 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 كل سحر الوساوس. اللهم أبتل كل سحر الوسواس. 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 اللهم أبتل كل سحر الوسواس.
اللهم أبطل كل سحر الوسواس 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من شر الوسواس الخناس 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 الذي يوسوس في صدور الناس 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 من الجنة والناس اللهم أبطل كل سحر في الدماغ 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 في الدماغ في الدماغ في الدماغ في الدماغ في الدماغ اللهم أبطل كل سحر في الدماغ اللهم أبطل كل سحر في العقل والدماغ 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 اللهم
اللهم أبطل كل سحر في العقل والدماغ اللهم أبطل كل سحر في العقل والدماغ اللهم أبطل كل سحر في العقل والدماغ اللهم فك كل سحر وعقدة في الدماغ اللهم فك كل سحر وعقدة في الدماغ اللهم فك كل عقدة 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 في الدماغ اللهم فك كل سلاسل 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 في الدماغ اللهم فك السحر الأقفال في الدماغ اللهم أبطل سحر الأقفال اللهم أبطل سحر الأقفال اللهم أبطل سحر الأقفال فك أن سحر الأقفال يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا عزيز يا جبار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث فك أن سحر الأقفال فك أن سحر الأقفال يا الله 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 يا رحمن يا رحيم فك أن سحر الأقفال فك أن سحر الأقفال فك أن سحر الأقفال فك أن سحر الأقفال يا الله يا عزيز يا رحمن يا رحيم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك الله يشفيك الله يشفيكم بسم الله أرقيكم آمين يا رب العالمين صدق الله العظيم.